الكوكوط. قالوا لي كتخلط الشحمه مع اللحم، بصح؟ كيفاش كتخلص؟ دابا هو دار فيك خير، عطاك ميكات، كتخلص الشحمه. الشحمه ما فهمتش، الشحمه مع اللحم كيفاش؟ وانا ولا ضروري اللحم وشحيمه، كيفاش؟ قالوا لي السلعة ما عندكش زوينه، قالوا لي كتخلط الشحمه مع اللحم. انت منين خرجتي لينا الصباح؟ كيفاش منين خرجتي؟ سيري، انا كنجي ولا تقول لي كتزيدي سيري بها علينا الصباح. اللي ما علاش خرجتي؟ غنعطيك انا الميكات؟ لا. انت طلعتينا على الميكا، جابك اللحم ولا شي لحم ولا شو شغلك؟ خويا، انت باللحم هادشي اللي قالوا لي. وتقضاي وسيري الله يعاونك، جابك لهاد الهضرة هادي؟ القزار اللي سيري بها من الصباح هذا، الله يرحم لك الوالدين، اللي خرجتي لينا منين؟ صراحة هاد القزار اللي لور كيعرف يتعامل. وسيري عند ولا الجاية عندنا. ايوا نمشي عنده. خلينا نسجلوا مع السيد برنامج، سيري الله. مالك دابا علاش كتخاف؟ هناك اختي محرشين لينا ولا ما؟ علاش اخويا غيحرشوني؟ وسيري بعدي منا الله يرحم لك الوالدين، ولا غنقلبوا، سيري بعدي من الصباح. والسيد دار فيك على خير، عطاك ميكات وليتي شوف والله الا عيب والله. آه.